حكايه الخاتم اللي في ايدك دي؟ ده اسمه عقيق عقيق يمني. يوسف الدين. صح؟ ده مين اداهولك ده ولا انت مشتريه؟ لا ده كان هديه من وزير الاعلام في لبنان من حوالي 10 سنين. هديه من وزير الاعلام اللبناني، مش فاكر اسمه ايه بقى يعني. اداهولك وانت محتفظ بيه؟ لا يعني بلبسه عشان هو لون الكاكولا بس. هو بينوع بتنوع. ما انا عندي كل الالوان، كل لبس له خاتم والله الساعه بتاعته كده يعني. انا غاوي يعني الموضوع ده. ايوه الساعه مع النضاره. بحب النظام في اللبس، بحب النظام. وما احبش اعمل اي لبس وخلاص كده. لا يعني مثلا بشوف النهارده 2021 بشوف الشركات الايطاليه والانجليزيه اسكتلندا مش عارف ايه منزلين ايه بدل بدل ام 20,000 و30,000 جنيه دي. بتلبس بدل انت؟ مش كتير، بلبس كده عادي كده. لكن بدل مش الشيخ قمر اللي بيلبس بدل. انت بتشوف البدل دي ليه؟ عشان اجيب القماش بتاعها واعمله ده. انت بتجيب قماش البدل الحديث 2021 لازم ابعت اجيبه من اسكتلندا عشان اعمل منه ده. يعني ده صوف انجليزي ده تقصد؟ انجليزي اسكتلندي اصلي من انت غاوي بتجيب الزيت بتاعك بجيبه من اسكتلندا او حد حبيبي يجيبه لي هنا. بيجيبه هنا واخده منه من اسكتلندا. من اسكتلندا. المتر بكام هناك على كده؟ بيتراوح ما بين 100 استرليني 70 استرليني 150 حسب النوع اللي انا عايزه. يعني انت حد اتعلمت منه الحكايه دي ولا انت؟ بابا والدي. والدك كان بيعمل نفس الحكايه؟ والدي كان غاوي قوي برضه. اصل سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام اللي سمعنا في التاريخ وقرينا في تاريخه انه كان بيلبس كويس قوي وكان نضيف قوي. ايوه. وكان حصانه اللي بيركبه كان غالي قوي. سيفه اللي كان ماسكه كان غالي قوي. سامع تمام. عشان ليه؟ عشان هو سيدنا النبي رمز الدين رمز الاسلام، فلازم يبقى شكله كويس. مع انه كان فقير. ايوه. بس جلابيته تلاقيها نظيفه، دقنه تلاقيها نظيفه مهذبه، سيفه تلاقيه من اغلى السيوف. على فكره انا مسكت سيفه التاسع في سيدنا الحسين. دخلت شفته. فتحوا لك الحاجات دخلت شفته ومسكت سيفه التاسع اللي هو مات بيه. مات وسابه يعني اخر سيف. بس طبعا كان صغير بقى، كان السيف صغير بقى. كان ما هو عرفت بقى ان الحرب زمان او الناس زمان كان له سيف له حرب وسيف يمشي بيه. لا مش خنجر، سيف كده مثلا كده. بس السيف بقى اللي بيحارب بيه لا كان طويل كده، كان يشيله مثلا 10 رجاله. سيدنا النبي كان سيفه طويل وعريض يشيله ممكن 10 رجاله، هو كان بيشيله بايد واحده. ان شاء الله. لكن اللي يمشي بيه في الشارع ويروح يصلي بيه ومش عارف ايه ده كان صغير مثلا قد دي كده مثلا. ده اللي هو شفناه في سيدنا الحسين وتصورنا معاه.